تعتبر لجنة أهالي المخطوفين والمفقودين بلبنان من أهم اللجان والجمعيات يلي استقطبت الأهالي والداعمين لها. أسست وداد حلواني لجنة أهالي المخطوفين والمفقودين بلبنان أواخر عام 1982 وجمعتهم باسم الإنسانية، وشكلت مثل ما بتقول هي غير الطائفية طائفة جديدة، بس هيدي الطائفة غير دينية وغير مذهبية وغير حزبية، هي طائفة الأهالي المهمشين والمنسيين، لجنة عابرة للطوائف والمذاهب والمناطق والجنسيات. ناضلت لجنة الأهالي لتحافظ على استقلاليتها ولإبعاد الاستخدام والاستقطاب السياسي للجنة وقضيتها، ونجحت رغم المحاولات المتكررة لتقسيم الأهالي وفرض لجنتهم وإسكاتهم عن حقهم. انضمت مجموعات أخرى للنضال، أبرزها هيئة دعم المعتقلين والمنفيين اللبنانيين سوليد، اللي شكلها بكانون الأول 1989 مجموعة من الناشطين، منهم المرحوم غازي عاد، اللي أطلقوا عند نهاية الحرب نداء عبر الراديو والتلفزيون بيدعوا فيها الأهالي للتبليغ عن المفقودين. ومن أهداف الجمعية العمل على الدفاع عن حقوق الإنسان والقانون الدولي الإنساني مع التركيز على الاعتقال الاعتباطي والإخفاء القسري. بادرت جمعية سوليد للاعتصام مع الأهالي حد مبنى الأمم المتحدة الإسكوا ب 11 نيسان 2005، ونصبوا خيمة المفقودين بحديقة جبران خليل جبران، يلي صارت مكان للتجمع والتذكر بتلاقوا فيه الأهالي وأصدقائهم بالمناسبات والمحطات الأساسية، مثل بكل 13 نيسان من كل عام لتذكر بداية الحرب الأهلية، أو ب 30 آب بمناسبة اليوم الدولي للمخفي. عام 1997 أسست فيوليت نصيف وسونيا عيد، وهن أمات لشخصين فقدوا ب 13 تشرين أول 1990، لجنة أهالي المعتقلين في السجون السورية، وانضمت اللجنة إلى سوليد وما تحولت لجمعية رسمية. كما تشكلت لجنة المتابعة لدعم قضية المعتقلين اللبنانيين في سجون العدو الصهيوني عام 1993 للدفاع عن الأسرى والمعتقلين اللبنانيين في السجون الإسرائيلية والعمل لإطلاق سراحهم. كما أسست مركز الخيام للتأهيل ضحايا التعذيب، وهو بيحمل اسم سجن الخيام يلي أداره جيش لبنان الجنوبي، وهي ميليشيا مولتها الدولة الإسرائيلية خلال احتلالها لجنوب لبنان. وبيقوم المركز بتأهيل المعتقلين السابقين بالسجون الإسرائيلية ومكافحة التعذيب. مع العلم أن الدولة الإسرائيلية أفرجت ب 16 تموز 2008 عن آخر المعتقلين بسجونها خلال عملية تبادل أسرى وجثث بينها وبين حزب الله، وأفرجت السلطات الإسرائيلية بواسطة اللجنة الدولية للصليب الأحمر عن 5 أسرى، وسلمت 185 تابوت تحتوي رفات مقاتلين من حزب الله أو مقاومين قتلوا خلال المواجهات الحربية. وأعلنت إسرائيل أنها سلمت ما لديها من رفات، بينما أعلن حزب الله بنتيجة هيدا إغلاق ملف الأسرى والمفقودين بالسجون الإسرائيلية. بس في عدد من الجثث لم يحدد هوية أصحابها. وأيضا الهيئات مثل الحزب الشيوعي أعلن أنه في عدد كبير من المفقودين فقدوا خلال المعارك مع الجيش الإسرائيلي ما زالوا مجهولي المصير. إلى جانب هذه الجمعيات هناك مجموعة من الجمعيات اللبنانية الناشطة بحقوق الإنسان والتعامل مع الماضي، كما من المنظمات الدولية الداعمة لقضية المفقودين والمخفيين قسرا. رح نحكي عن دورة بدعم الأهالي ومطالبهم. وشكلت هيدا المنظمات الإطار يلي حضن الأهالي ومجموعة الضغط والمناصرة لقضية المفقودين والمخفيين قسرا. ساهمت بتحول نضال الأهالي إلى قضية وطنية ألزمت النواب اللبنانيين ب 2018 إلى تبني القانون 105. هذا القانون انتزع انتزاعا مثل ما بتقول وداد الحلواني بطلوع الروح بظروف سياسية صعبة. ورح نستمع للسيدة حلواني يلي رح تحكي عن نضال الأهالي والمعاناة المستمرة
يلي بتعتبر شكل من أشكال التعذيب النفسي والعاطفي. ورح نستمع كمان لمقابلات مع ناشطين من الجمعية اللبنانية اللي نعمل من أجل المفقودين، من اللجنة الدولية للصليب الأحمر، والمركز الدولي للعدالة الانتقالية، اللي رح يحكوا لنا عن نشاطات مؤسساتهم المعنية بالمفقودين. أخيراً من المهم الإشارة إلى أنه نضال الأهالي تطور مع الوقت وأصبح أكثر فعالية واحترافاً مع تقرب اللجان من بعضها وتضامنها وتعاونها مع المنظمات الدولية، واكتسبت مهارات مع انفتاحها على التجارب الدولية بأمريكا اللاتينية. مثلا تواصلت لجنة الأهالي مع مجموعة جدات ساحة دي مايو بالأرجنتين ولجنة أهالي ضحايا الإخفاء بالجزائر، وتعرفت على التجربة البوسنية بمعالجة ملف الإخفاء من خلال زيارة ميدانية صيف 2010 لوفد من الأهالي وممثلين من المجتمع المدني ومن قضاة ومحامين ونائبين لبنانيين إلى البوسنة بمبادرة من المركز الدولي للعدالة الانتقالية، وبلش بعدها مسار تطوير مشروع قانون المفقودين يلي صار القانون 105. والحصة السادسة والأخيرة رح تشرح مسار تبني هيدا القانون ومحتواه، وبشكل خاص تشكيل الهيئة الوطنية للمفقودين والمخفيين قسراً.